ازيكم؟ في الفيديو ده هعمل معاكم بهارات الكبسه، وكمان هوريكم ازاي بعمل احلى كبسه فراخ على اصولها. المهم لو الفيديو عجبكم ما تنسوش اللايك والسبسكرايب، ولو ما عجبكوش اكتبوا لي في الكومنتس ما عجبكوش ليه. هبدا ببهارات الكبسه. بهارات الكبسه بتتكون من 11 بهار، النجم بتاعهم هو الكاري، هاتوا احلى كواليتي. البهارات الصحيحه اللي هي حبهان، كزبره، فلفل اسود، كمون، قرفه ولومي. يفضل في اللومي ان انتوا تجيبوا الحجم الاصغر من ده، للاسف ما كانش عندي غير الكبيره دي. ناخد بالنا بس ان احنا نكسره ونتخلص من كل البذر اللي جواه. اللومي ده عباره عن ليمون، فكل المواضع اللي فيها بذر في الليمون هتلاقوا فيها بذر في اللومي. اتخلص من كل البذر عشان ما يبوظش او مرر طعم البهارات بتاعتي، واحط اللومي مع باقي التوابل وعلى نار هاديه جدا، تقليب مستمر. هفضل ان انا احمص فيهم. هما مش هياخدوا معايا وقت، يعني هما 5 دقايق تقريبا بالكتير، لحد ما اكون خلاص بدات اشم ريحتهم. هقفل عليهم واسيبهم يهدوا شويه وانقلهم الكبه اللي هفرم فيها. وتركايه بقى من عندي، حط نص معلقه من النشا، دي بتمنع اي رطوبه ممكن التوابل اللي انا عاملاها تتعرض لها. بعد ما فرمت كل ده كويس هنقلهم في بوله كبيره واحط عليهم التوابل اللي معرفتش اجيبها صحيحه. طبعا هكتب لكم كل التفاصيل تحت في الكابشن: كركم، جنزبيل، توم باودر وبصل باودر، بابريكا والكاري. هقلب كل ده في بعض كويس واحفظه ببرطمانات ازاز. طبعا يفضل ان هي تكون مغسوله كويس ومتعقمه ومفيش فيها اي رطوبه. وكده بهارات الكبسه هتكون جاهزه عندي. هنخش على طول بقى في الكبسه. هنحتاج بصلتين متوسطين، 2 فلفل اخضر، 2 جزر متوسطين، وحوالي 4 أو 5 طماطميات حمر. هحتاج حله واحده بس اعمل فيها الطبخه كلها، هحط فيها سمنه وزيت وانزل بالتوابل صحيحه. اهم حاجه اللوم يكون مفتوح علشان خاطر الميه تخش له ويستوي ويطلع طعمه الحلو. احط البصل بقى ورشه ملح واستنى دقيقه كده لما البصل يبتدي يدبل واشم ريحه التوابل. مع التوابل ممكن تضيفوا حبهان وممكن تضيفوا قرفه برضو عيدان، بس انا كنت لسه عامله التوابل بالفريش فهي طعمها قوي، فما احتاجتش ان انا احط توابل اكتر يعني. بعد البصل ما دبل هحط الفلفل اقلبه قلبتين، وبعدين هنزل بكميه الجزر اللي انا بشرتها واقلبهم في بعض دقيقه لحد ما الجزر يبتدي ان هو يدبل شويه. هوسع مكان بقى وانزل بمعلقه كبيره من الصلصه المعلبه. دايما لما تستخدموا صلصه معلبه خلوها تاخد صدمه الاول قبل ما تحطوا عليها اي سوائل، علشان نتخلص من طعم وريحه الماده الحافظه اللي بتكون في الصلصه. هدمج كل ده مع بعضه كويس، وبعدين هنزل بالطماطم بعد ما بشرتها. هقلب كل ده في بعضه كويس، كل حاجه تندمج كويس في بعضها، واحط عليها التوابل بتاعتي: ملح، فلفل اسمر، شويه من السكر، ومعلقه كبيره من بهارات الكبسه اللي عملتها في اول الفيديو. معلقه واحده كفايه ان هي تعمل لي كوبايتين من الرز البسمتي وفرخه كامله. هقلبهم بقى كويس واسيبهم تقريبا 3 دقايق تدوا بس ان هم يشكشكوا كده مع بعض. واجيب الفراخ بتاعتي غسلتها ونضفتها كويس قوي وقطعوها في الشكل اللي انتوا عايزينه، عايزينها قربة، عايزينها نصاص، زي ما انتوا عايزين. هحط الفراخ على الناحيه اللي فيها الجلد، وبحب ان انا اوزع عليها الخلطه اللي عملتها دي بحيث ان هي تكون بتتبل كده وبتشرب من الطعم بتاع التوابل والخضار اللي احنا حاطينه. 3 دقايق على اول جنب وهخليها تاخد زيهم على الجنب التاني برضو. هكون بقى مجهزه ميه مغليه. بعد ما الفراخ خدت وقتها فوق وتحت هغطيها بالميه المغليه، هخليها تتسلق زي ما بسلق اي فراخ عادي. اتاكد ان الميه بتغلي، اهدي النار واغطي على الحله بتاعتي واسيبها من 35 دقيقه ل 45 دقيقه حسب حجم الفرخه اللي انت عاملاها. هنا دلوقتي عندك اختيارين: يا تحطي الرز على طول مع الفراخ وتخليهم يستووا في قلب بعض، او ان انت تطلعي الفراخ تاخد وش تحت الشوايه. انا بحب بصراحه ان انا اخليها تتحمر. دوقي المرقه بقى وظبطي الملح بتاعك وشيلي معلقتين كبار من الشوربه دي على جنب. وهكون غاسله الرز البسمتي. انا ما بنقعهوش، ثقي فيا ما تنقعيش الرز لما مش بيتنقع بيكون عنده قابليه ان هو يشرب مقدار كبير من المرقه. معنى كده ان مهما المرقه زادت منك في الكبسه الرز برضو هيتشربه. لو عايزه تنقعيه خليها ماكسيمم من 5 ل 10 دقايق مش اكتر. لو عايزه تطمني اكتر لمعيار الميه، نزلي معلقه بمقدار عقله من الصباع، تخريها كده على جنب وشوفي هتلمس الرز ولا لا. لمست الرز يبقى احنا كده تمام. وما تخليش الرز يتشرب على الاخر، وهدي النار خالص وسيبيه يستوي. معلقتين المرقه اللي شلناهم بقى حط عليهم صلصه وملح وفلفل ومعلقه كبيره من الزيت، وادهن بيها الفراخ وانزلها تحت الشوايه لحد ما تاخد لون. الرز يحتاج تقريبا 25 دقيقه هيكون خلاص استوى. انا ما بنقعهوش خالص وطالع مستوي ومفلفل وكمان جوسي في نفس الوقت وخطير. ده غير ان احنا عاملين التوابل بتاعتنا في البيت، وكمان كانت فريش في الريحه فظيعه. حبيت اوريكي ان الرز مفلفل والرزايه بروزتها، والفراخ اخدت برضو لون حلو قوي في الفرن، فادت منظر شيك قوي. نغرفهم على بعض وزينهم باي طريقه تحبيها. وطبعا معروف كبسه لازم جنبها دقوس، بس انا جمعت لكم شويه دقوس كده من حول العالم من ضمنهم مصر. استنوها هنزلها الفيديو الجاي ان شاء الله.